انا مش محضرها هلا، عملت لهم surprise. انا هلا عمري 30 سنة، انا انطلقت على الحياة من هون، ونهار التخرج غنيت، فثابت هلا دعوني على التخرج تبعكم لحتى غني. بدي اقول قدام كل العالم نيالكم بهيدي المدرسة ونيالكم بهيك معلمات واساتذة ومديرة. فعلا كنا نتضايق في حدا منكم اللي حكى هلا قبل شوي، حكى عن القساوة وقديش كان في النظام. هيدا النظام انا هلا team leader ببنك، هيدا النظام هلا عم نفتش عليه، وهيدا النظام اللي عنده هيدا النظام واللي عنده هيدي القساوة هلا عم بينجح بالحياة. فبرجع بعطيكم اياها، الف مبروك ونيالكم بهالمدرسة.